ديريها. La barbe à papa. شوف شراه. السلام عليكم، صباح الخير عليكم. راهي 7 تاع الصباح، رانا في Cap Carbon. نحطوا لواحد la place صغيرة هكذايا، نعوموا شوية ونديروا لكم تما الهبطه تاعها اللي واعرة، الفيديو هبطه واعرة، وحنا واعرين. تستمتعوا. راه مليح، اسمع مليح. هو اللي اطلع معاه قاعد يتكلم الوادي يا اخوك. ما تخافش، ندي واحد بال. كيف تهبط؟ خلاص لك واعرة واعرة بزاف. هذه ما كنتش فيها قبل ما تكتب. واعرة واعرة. اسمع، طيح سبيطار ما يقبلكش يا اخو. ها زليق زليق، كسر الروشي. Bon، تقدر لها تقدر لها. واش رايك؟ صعيبة بزاف خويا مهدي. صعيبة؟ صعيبة هذه. راب راب ماشي هذه، ماشي تجي تكون تهبط زنزلة، تهبط كاع. بلا زنزلة تهبط. لا بلا زنزلة تهبط. Voilà هذيك الهبطه اللي هبطناها كاع رانا طالعينها. اوه حنعاودو كاع نطلعوها. وهذه هي كيما قلنا لكم في la vidéo تاع الشريعة اللي فاتت، كيما ما لحقناش للشلال المغامرة هذه هي، يا توصل يا ما توصلش، ماشي لازم توصل. المهم المحاولة. مليحة هايلة. شو الادغال، شو enfin خلاص طلعها، ما بقاش غير اللي فات. هي لا هما لا والو، روحوا les iguanes. اوف الهوا الهوا. ايه عامر randonnée هايلة اخويا. La troisième fois نديرو هاد la randonnée. ال circuit هذا منين؟ من Cap Carbon حتى les Aigouals، واحد 10 كيلومتر، même pas واحد 5 كيلومتر 7. 3 كيلومتر هكذايا على les côtes. Les côtes باد كاع من فوق. اسمع دوكا خلاص نمشيو لتحت. والله غير sérieux والله. كاربون كاين الحالة مكسرة les rochers، كاين واحد الروشيره وطلعنا هابطين للجوار، كاين واحد البلاصة ثاني شابه، الطريق تاعها صعيبة شوية تاع غير الحمام، بلاصة شابه بزاف. شوفوا تضربوا معنا وشوفوا معنا هما اللي خطوات. كيف عندنا 3 سنين ملي هبطنا لهنايا ما فيناش طريقه، ماشي 3 سنين، لا هذه عام، هذه عندها عام. هذه صعيبة ثاني شوية، وشنو accessible accessible. البلاصة اللي عندناكم بها في زيكوان كما راكم تشوفوا، الصورة تعبر، الصورة تعبر. donc نديرو عمر صورة مليحة. شتا هذيك اللي تيريتها دوكا. كسرت. مهدي جيبها جيبها. تيري انا. تيري هاك. كيما شفتوا l'aventure ديالنا في les Aiguades غار الحمام، العومه الشابة اللي درناها لكم، ودوكا حتشوفونا في aventure جديدة ان شاء الله. تيزن بربر اليوم اللي كسرتها تيزن بربر. خويا حسن الناشف والرياح وراك عم ضربت درقينا واسمو الواد الكبير تاع جيجل، انت يا تقلقت ايا نروح ايا نروح، وشوف درنا les cascades تاع الجزائر اليوم كاع ندوروهم يا خويا حسن، ما تكسرش راسك كاع.